تعرفون انه احنا بالجزائر ناكل الحلزون؟ اليوم راح اجرب لثاني مرة بحياتي تجربة اكل الحلزون، لان انا هنا بمكانه بوهران، اطيب مكان بالجزائر يبيعون فيه الحلزون. الحلزونة يما الحلزونة، خبيني يما يا حلزونة. يلا بسم الله، راح نجرب ناكل الحلزون. للناس اللي تقرا فطلعوا من هاي ال story، تمام؟ احنا ناكل الحلزون، هذا هو شكله، حلزون. اي والله حلزون. بسم الله. هيا ايش بيك؟ تحرم عليه ابو لمدة اسبوع. والله بنين ببوش راه عايفني. منين هذا؟ عراقي. ابو جغللو، هذا ابو جغللو، قول ابو جغللو. حبيبي.